السلام عليكم، مرحبا بكم الحلويات. خرج الفيديو ديال اليوم هو فيديو ديال المشتريات. دائما هاد الفيديوهات كيعجبكم دائما في اطار التعرف على اسمنه ديال كل حاجه. بالنسبه لهاد المشتريات هادو اللي خديت اليوم فهم خديتهم من محلات متفرقه، خديتهم من 3 ديال المحلات. كل حاجه خديتها من كل حاجه نقول لكم من محل خديتها هكا باش البنات اللي كيسقسوني دائما، سواء بنات اللي في قصر كبير او بنات اللي في العريش هكا وكيجيو مره قصر كبير. كل حاجه خديتها نقول لكم المحل بالضبط من خديتها. اول حاجه غنبدا معكم بهذا الطنجره ديال اينوكس. كتجي على هذا الشكل هذا ديال اينوكس وتقيقله يعني مزيانه، باقي ما جربتش شي حق كتبان لي مزيانه. هادو كنت خديتهم خديتها من ديك المحل اللي قدام قهوه ارينا، ديك المحل اللي جات تحت اللي كنهبطوا له هكا في الدروج. بالنسبه لهاد الطنجره هذه في الداخل ديالها كيفاش عامله من الداخل ديالها، تقدر تهز جوج دجاجات الا كانوا كبارين وحتى 3 الا كانوا هكا متوسطين. كنت انا بغيت الحجم الكبير، ساعات لقيتو سلالو قال لي مره اخرى عاد على جيبهم. وكاينه باقي عنده بحال هذا الحجم هذا واحجام اخرى اللي صغار من هذا الحجم هذا. كما قلت لكم الثمن ديالها 270 درهم يعني 27 فرانك. من نفس المحل خديت هاد القريعات هادو ديال اينوكس، هما كبيرين شويه، الثمن ديالهم 13 درهم. وخديت هاد المول هذا ديال الكيش كما كتشوفوا ديال اينوكس. هاد المولات عاد جابوهم، كما شفتوا في القاع ديالو هكا كيتحرك كيزول وكيولي يرجع. كان عندهم هاد المول هذا اللي الشكل ديالو مستطيل، وعندهم فحالو النيت نفس يعني هو نفسه في هذا الشكل هذا، هو يا مربع كبير. هذا كيعمل 25 درهم وهذاك المربع كيعمل 40 درهم. مره اخرى ان شاء الله عاد ناخذ هذاك اللي مربع. وديك المعرض الناس عاملين واحد البلاصه كيبيعوا فيها داكشي ديال 5 دراهم. خديت هاد الفوطه هذه ب 5 دراهم. خديت حتى هاد الشبيكات هادو ب 5 دراهم، 5 دراهم الوحده ديك المعرض الناس. وهادو ديال الزاج، وعندهم هاد الغطايات ديالهم ديال البلاستيك. هادو خديتهم بالنسبه للزيتون، وعاود ما نبقى نعمل هكا الزيتون في الطباسلات كل مره نخوي الطباسلات نخليهم الا شاطت شي حاجه تبقى هكا في القريعه ديالها هكا وكتغطى بالغطايه ديالها، سواء كان زيتون كان زبده كان كوفيتير عسل يعني اللي كان بالنسبه هكا الاستعمال اليومي. ومن داك المحل اللي قدام سيدي محمد البنات ديال القصر يعرفوني، خديت هاد الحامله ديال ورق الطبخ خديتها ب 13 درهم. هاد الديكور هكا ديال شكل بريرات فيه الوريدات حتى هو 13 درهم. وخديت هاد الشميعات هادو حتى هما ب 13 درهم الوحده. خديت هادي فيها النسمه ديال الكراميل، وحده اخرى خديتها بالنسمه ديال الفريز. عنده اشكال وحده اخرى ديال هاد الشميعات، اشكال مختلفه. ومن نفس المحل خديت هاد ليمون ديال فلون. هادو كانوا عندي وبغيت نمشي نزيد منهم، كانوا عندي في الحمار بغيت نزيد منهم في الحمار. ساعات للاسف ما لقيتهمش باقيين عنده في الحمار، غير وحده هي اللي لقيتها في الحمار، والباقي خديته كما كتشوفوا شي ميكولر، وحده بيضاء وجوج في الاورانج. هادو الثمن ديالهم 5 دراهم الوحده. خديت هادو ديال بلاستيك، هادو خديتهم ديك المعرض اللي قدام ارينا. ما عقلتش على الثمن ديالو، ما عرفتش واش 8 دراهم اولا 5 دراهم. هادو خديتهم باش ننظم فيهم المواد الغذائيه. وفيهم هاد اليد هذيك تقدر تحطهم في البلاكار مثلا حتى الا كان عالي هكا كتجر من يدهم. ومن ديك المحل اللي عملت لكم منه اللايف، هذاك المحل اللي في مرينا اللي كيبيع مراشم كيبيع حتى القشور، خديت هاد الحويجات هادو انا نوريهم لكم دابا. نزوي عليها الطنجره. اول حاجه خديت هاد البلاطو هذا. هاد البلاطو خديته ب 11 فرانك اولا 110 ديال الدراهم. وبلاطو كبير صراحه، الحجم ديالو كبير والمنظر ديالو مزيون في البيض. هادو كانوا عنده 4، جوج كانت موصيهم عليه واحد السيده، وحده قال لي المدام ديالي عديها، كان باقي له غير هذا هو اللي خديته انايا. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو كبير، واللوين ديالو بيض هكا مزيون. كما قلت لكم الثمن ديالو 110 درهم. هما ما بقاولوش بحال الا وصيتوهم عليه يقدر يجيبوا لكم اي حاجه وصيتوها عليها كيجيبها لكم.
خديت هاد الشبيكه هذه ديال البلاستيك، هذه خديتها ب20 درهم. عجبني هكا الديزاين ديالها، كتبان هكا مزيونه. وخديت هاد لي بيك هادو باكيه ب25 درهم. باكيه راه فيها بزاف، ما عرفتش شحال بالضبط، حقا العدد كبير فيها. وهاد القريعات هادو ب5 دراهم الوحده. هاد القريعات كانوا عندي وزدت منهم واحد جويجات. خديت هاد المول ديال السيليكون، هذا الثمن ديالو 35 درهم. فيه بزاف ديال، فيه شحال تقريبا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. فيه 20 زواقه. كل زواقه فيها ما فيها اشكالات مختلفه. مثلا هاد التاج فيه بزاف ديال الشكالات. عندك هاد البابيونه هادي فيها بزاف ديال الشكالات. كاينه قليبات عاوتاني حتى هما فيهم بزاف ديال الشكالات. وديال السيليكون بحال هاد لي مول ديال السيليكون اللي فيهم الزواقات بزاف، كتحتاجوا حسن ما ناخذوا واحد فيه مثلا وحده ولا جوج. هادو اللي كيكونوا فيهم بزاف كيطيحوا علينا اقتصادي من ناحيه ديال الثمن، وفيهم بزاف ديال الزواقات. يعني ملي كنبغيوهم كنحتاجوا كنختاروا الزواقه اللي عتناسبنا على حسب الشكيله ديال الحلوى اللي غنعملوا. خديت هاد لي مول ديال النحاس، هذا واحد ديال البلاستيك عقلتي على الثمن ديالو. وهذا ديال النحاس، هذا خديتهم ب10 دراهم الوحده. هذا ديال الشهده مربع، وهذا ديال الشهده مدور. هذا ديال الشهده كان عندي من قبل، هذا جاتني هاد الحاشيه ديالو، حيت اللي كان عندي من قبل الحاشيه ديالو شويه تبوطص. هذا الحاشيه ديالو جاتني قاصحه، وعاد عنده هاد اليد من الفوق. وهذا التشكيل هذا باللي باقي جديد ديال النحاس خديته حتى هو. ومن عنده النيت خديت هاد السوبيره هذه ديال الحريره، هذه حساب 65 درهم. الحجم ديالها صغير شويه كما كتشوفوا الشكل ديالو، مع هاد العلقه ديالها. هذا هو الشكل ديالو، 65 درهم. كتباع بوحديتها في كرتونه بوحديتها. بالنسبه لهاد السوبيره كتباع بوحديتها، وعاد كتاخذوا الزايف ديالها. هاد الزلايف هادو ما عقلتش حتى هما الثمن ديالهم واش 5 دراهم ولا 8 دراهم. المهم فيهم نفس الزواقه. صافي هادو هما المشتريات ديال اليوم. كنتمنى ان الفيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو بحال دائما ما تنساوش انكم ديروا لايك للفيديو وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.